لك ليكو جنبي، اقتله اقتله، لك اقتله. الله اكبر الله اكبر، مين بدك تقتل لك؟ ها؟ باللعبة يا زلمة. يخرب ديارك لعبة يا مخلوق. خسرنا. يخرب ديارك وقعت قلبي، الله لا يوفقك، يخرب ديارك. لك لك صرت طول الشانتيرو خيو عم تحط لي عقلك بعقل لعبة يا مخلوق ديار، بدل ما تروح تلاقي لك شي شغلة تشتغل بيها. يعني على اساس في شغل بالبلد وما اشتغلت يا زلمة؟ والله اللي بيدور بيلاقي شغل، اللي بيدور بيلاقي شغل. روح شوف ابن عمك، روح شوف المعامل السيارات، روح شوف العالم الوسط وتلات القمر يا مخلوق ديار، وانت قاعد هون يا لا لك ما تخجل على كبرتك يخرب ديارك، صرت بهالعمر هذا اخيو ومانك عم تشتغل شغله تنفع الاسلام يخرب ديارك. الله لا يوفقك، ايش قد صار عمرك لك؟ ها؟ 24. 24؟ ايه. يا مخلوق ديار، انا وقت كنت بعمرك كان عمري 25، 25 وقت كنت بعمرك، الله لا يوفقك، قم قم من جوا. قم.